عايزة نلعب في المية. يا ربي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شايفين البحر يا جدعان؟ قبل اي حاجة وحشتوني وحشتوني من هنا لتاني يوم. مش عارفة بقى خروجتنا دي هتحبوها ولا ايه، بس اهو يعني حاجة من ضمن الخروجات اللي احنا بنخرجها. خربناها الصيف ده. ايه يا جماعة، مش عارفة اصور لكم ايه. بصوا في كلب صغنن اهو، ولد كده عريان، ما علينا. اخواتي هناك اهم. مش عارفة انا ايه اللي موقفني هنا، بس اهي شايفين مش عارفة بقى. انا هنا يا دوبك واقفة على الشط. بحر ايه؟ هقول لكم بحر ايه، استنى افتكر كده لحسن انا نسايه. 6 اكتوبر باين، او 6 اكتوبر في الاسكندرية. مش عارفة بقى تعرفوا ولا لأ. بصوا انا بصراحة واقفة في الجنب اللي هو ما فيهوش حد خالص. يا لهوي الموجة التليفون هيتبل. طب ما علينا، تعالوا بقى نروح في اي مكان لحسن الموجة جاية عليا يا ماما. الحمد لله ما عملتش حاجة. يا لهوي هتوقعني. مش عارفه بقى الجنب ده كله ناس كله ناس، بس انا مش عاوزه اروح بصراحه، لان انا شخصيا ما بتحبش تختلط بالناس لحسن بتتكسف. كسوف ايه ده معرفش، بس ما علينا. امي وابويا بيضحكوا عليا. يا ربي. تمام، تعالوا بس وربنا الكلب ده انا نفسي اخد معاه سيلفي، بس مش عارفه. بصوا العيال بتشيله ازاي، العيال خلاص هيموتوه. بصوا الفرقه دي جايه تتدرب هنا، شايفينها؟ بتاعت الكرة. باينه لكم؟ هنترحم مع الكلب ولا ايه؟ طب يا شباب بقول لكم ايه، انا نفسي انزل البحر، بس مش عارفه كده اللي هو، يا لهوي اللي هو الموجه بقى عاليه، وحاسه ان انا كده يعني. اقول لكم على حاجه، بصوا المركب، شايفين؟ بصوا المركب، الله لقيت لكم حاجه اصورها. تعالوا نروح نشوف ايه اللي بيجرى لها. المية بقى سخنة وجميلة ايه، يا لهوي. هو الشط الشط يعني حلو عليا، كفاية ان انا اقف على الشط بتاع البتاع كده والموجة تيجي عليا وخلاص. بصوا المركب ماشية ازاي، باين عليهم رايحين يصطادوا سمك. التليفون هيقع مني، هنط وراه وربنا اجيبه، ده غالي يا جدعان. الجنب ده هين عليا اروح اصور الناس اللي مش عارفة، هناك في ناس كتيرة وهنا لأ ليه. بصوا بصوا المركبة ماشية ازاي. باي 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 يا مركبة، بالسلامة والقلب داعيلك. بصوا بنوتة الأنفطة اهي في العوامة، شايفينها؟ مش عارفة. الكلب لسه ما ماتش، عايش يا جدعان. بقول لكم ايه، كفايه عليكم كده، خليني انا باين عليا الميه اغرتني وباين عليا نازله تمام، وانا بالنص وبالشعر كده، هنزل. يلا بقى سلام.